يعني ايه ادهم؟ لا اتهبلتي يعني كده يا فخر. مالك عندي فيك ايه؟ ها ادهم لا، وشويه شويه هتقولي سمير العبد لا. انت واعي احنا بنتكلم عن مين؟ احنا بنتكلم عن ادهم. ادهم اللي خد شيرين مني، لولاه كانت فضلت معايا انا. بطل على كده، تفوق لنفسك يا فخر. الراجل ده انت خدت منه مراته، استني منه ايه بقى؟ ها استني منه ايه؟ استني منه انه هو يطلقها. هي طلبت منه الطلاق وهو مرضيش، ودي ايه؟ ماتت بسببه وهو عايش حياته، وانا حياتي باظت. مموتهاش، هي ماتت من الزعل. هو اكيد كان مقهور زيك انت بالظبط. يعني انت تعالى هنا، انت ليه مصر انك تشيله ذنب حياتك انت اللي باظت؟ انتش عرفك ان حياته كانت سعيده؟ الراجل كمان حياته باظت بعد ما بنته اتيتمت. انت بتدافع عنه كده ليه؟ انت تعرفيه؟ تعرفيه؟ وبعدين ليه بتغير الموضوع؟ تعمل ايه؟ بطل كنان يا فخر، انا اعرفه علشان الشغل اكتر ولا اقل. انت بقى عرفت ان ظروفه صعبه بسبب الشغل؟ لاني لما عرفت ان ادهم ده هو ده، رحت عشان اساله عن شيرين. ايه؟ ايه؟ رحت عشان تساليه على شيرين؟ ممكن تسمع. تستغفريني؟ انت بتستغفليني؟ ولما انت رحتي له ما قلتليش ليه؟ راح تبلغيه؟ وانا اللي وثقت فيكي؟ انا اللي وثقت فيكي يا هند؟ خلصت كلامك؟ مش عايز حد تأمله يا فخر، انت عايز حد يبصم وراك، وانا مش كده. انا بساعدك عشان انا مصدقاك، مش بس عشان انا بحبك. ولو احنا مش عارفين ايه الصح من الغلط، يبقى دي بلطجه، ويبقوا عملوا منك فعلا ارهابي. مفيش ادهم يا فخر، ده شرطي علشان نكمل مع بعض.